هنا من الأسئلة أيضا: امرأة زوجها لا يحافظ على الصلاة في وقتها، يؤخرها دائما، ما حكم البقاء معه وما التوجيه لها؟ إذا كان ليس بتارك للصلاة بالكلية وإنما يصلي أحيانا ويؤخرها أحيانا، فهذا لا زال في دائرة الإسلام، لا زال مسلما، لكنه على خطر عظيم، ويدخل في الساهين الذين ذكرهم الله عز وجل في قوله: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فعلى زوجته أن تناصحه وأن تستمر في نصيحته وأن تلح عليه في ذلك. هي لا أرادت منه أمرا دنيويا، لا وجدت من الأساليب ما تحقق به هذا الأمر الدنيوي في الغالب. الصلاة أيضا ينبغي أن تهتم بها وأن تحرص على أن تحث زوجها على الصلاة، وأن تستمر في ذلك، وأن تصبر على ما قد تلاقيه من الأذى. الله عز وجل يقول: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. الصلاة هي عمود دين الإسلام، والصلاة هي ميزان الإيمان. إذا أردت أن تختبر ميزان إيمانك فانظر إلى حالك مع الصلاة، وهي الصلة بين العبد وبين ربه. وقد كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يكتب إلى ولاته فيقول: إن أهم أموركم عندي الصلاة، فإنه من حافظ عليها وحفظها فقد حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع. وهذه الكلمة العظيمة من عمر بن الخطاب رضي الله عنه هذه كلمة معبرة، لأن لا تجد إنسانا محافظا على الصلوات كما أمر الله إلا وقد حفظ دينه، ولا تجد مضيعا لها إلا وقد ضيع كثيرا من أمور دينه. ولذلك نقول أختي الكريمة: يجب عليك أن تحثي زوجك على المحافظة على الصلوات الخمس مع الجماعة في المسجد، وأن تسلكي معه الأساليب المؤثرة، جميع الأساليب بالنصح وبالموعظة وبالتوجيه، وجميع الأساليب تستخدميها معه، وأن تصبري على ذلك. لكن من كان لا يصلي بالكلية، لا يركع لله ركعة لا جمعة ولا جماعة، فهذا يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. ويقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. وإذا كان كافرا فلا يحل للمرأة المسلمة تبقى معه. هذا إذا كان لا يركع لله ركعة لا جمعة ولا جماعة. أما إذا كان يصلي أحيانا أو يصلي ويؤخرها فهذا لا زال مسلما، وعلى زوجته أن تستمر في مناصحته.